السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. ورب دايما تكونوا بصحة وسعادة في أجمل إن شاء الله حال يعني. النهاردة بإذن الله هنتكلم عن موضوع أنا شايف إن هو عطل صعب، أو يعني تشخيصه صعب لكن هو علاجه سهل. العطل ده بيبقى عبارة عن الصوت اللي بيصدر من الوحدة الخارجية. الصوت اللي بيصدر من الوحدة الخارجية، سواء الصوت ده بقى كان بيصدر من الوحدة الخارجية وانت بتشغل الوحدة، يعني اول ما الكباس بيقوم، تمام، او لما بتفصل الوحدة اول ما الكباس بيفصل، يعني تسمع صوت اهتزاز او صوت مزعج يعني من الوحدة الخارجية وانت بتفصل الجهاز او الجهاز بيفصل، او انت اول ما الكباس بيقوم انت بتشغل الجهاز بالريموت مثلا، فاول ما بيشتغل بيعمل الصوت ده، او اول لما بيجي الجهاز يفصل يعمل معاك الصوت ده، صوت رعش او صوت اهتزاز، تمام، صوت في وحدة خارجية يعني. تمام. مع التشغيل او مع الفصل، حلو كده. وممكن الصوت يروح ويجي مع التشغيل، يعني ممكن تشغل مرة وانت بتشغل من ساعة وانت بتشغل مع الشغل، يعني بيفضل الصوت شغال او بيفصل ويروح ويجي، يعني مع الشغل بيروح ويجي الصوت، تمام. طيب ان شاء الله مع بعض في الفيديو ده هنعرف نحله ازاي. هنعرف ان شاء الله نحله بابسط طرق باذن الله، واسلوبنا ان شاء الله سهل وممتنع باذن الله. الموضوع كله سهل وبسيط، تمام. وهنشوف دلوقتي عملي على جهاز تكييف كده صغير. هنشوف هنحل المشكله دي ازاي، وهقول لكم المشكله اللي فيه ايه، وهقول لكم حلها ازاي باذن الله، تمام. وليها كذا مشكله هنقدر نحلها مع بعض باذن الله، بس خليكم معانا. طيب ده الجهاز التكييف اللي معانا، هو جهاز جيرون اير 1.5 حصان. ده الجهاز اللي ان شاء الله هنبدأ الشرح عليه. مبدئيا قبل عشان تحل المشكلة الاهتزاز او مشكلة الصوت اللي في الوحدة الخارجية، لازم تفك الغطا اللي فوق ده، الغطا اللي فوق خالص، تمام، اللي هو ده، وتفك الوش الخارجي بتاع المروحة بالصاجة دي كلها، تمام. لو عايزين اصور لكم الفك هصور لكم اجزاء منه، عشان بس وقت الفيديو هصور لكم اجزاء منه. بس انت عرفت ان احنا هنفك الغطا اللي فوق خالص، الغطا اللي فوق خالص، وهنفك الجنب اللي هو الجنب الصاجة دي اللي هي فيها ريشة المروحة، كل ده هيتفك عشان يبان معانا الكباس ويبان معانا ريشة المروحة، ونقدر نحدد، تمام، ايه اللي بيعمل صوت بالظبط في الجهاز، او ايه هو مصدر الصوت بتاع الجهاز، تمام كده، تمام. لكن قبل ما نفك هنبدأ ان احنا نشغل الجهاز عادي، يعني احنا قبل ما نفك نبدأ ان احنا نشغل الجهاز ونشوف الكابولي بتاعه، يعني بصوا الكابولي بتاع الجهاز اللي هو الحامل اللي هو قاعد عليه، اللي هو ده كده الحامل اللي هو قاعد عليه ده، تمام. ده لو كان مش يعني الزاوية بتاعته مش مفرودة، او في حتة عالية او في حتة واطية، يعني مثلا هو الجهاز ليه 4 ضوافر. ثانية واحدة اقرب بس من الجهاز كده. هو الجهاز عامة أو أي جهاز ليه 4 ضوافر بيقعد عليها، يعني مثلا حاجة زي كده، ده الضافر أهو، ده الأولاني وده التاني، وفي 2 الناحية التانية. في بعض الكوابيل بتاعت التكييف بيبقى الجهاز يعني مثلا في ضافر من هنا محمل، يعني ضافر الكباس بتاعه قاعد، يعني هو قاعد عليه الجهاز، والعكس الناحية التانية خالص مرفوع، فالكابولي بيبقى ملفوت او في زاويه انحراف مش مظبوطه مع الجهاز. لكن الكابولي المظبوط اللي هو عشان كده بيعمل صوت، الكابولي المظبوط بقى بتلاقي كل الزوايا بتاعته زي كده كلها قاعده، يعني كل الزوايا، كل قواعد التكييف اللي هي الضوافر اللي زي دي كده، تمام، كلها بتبقى قاعده على الصاجه بتاعت التكييف، قاعده على الجسم اللي هي الزاويه، اللي هي الزاويه دي والزاويه دي، يبقى ال4 ضوافر قاعدين. لو انت عندك التكييف بتاعك ال4 ضوافر، يعني لو جيت تهز الجهاز كده، تهز الجهاز لقيت الجهاز بيتهز معاك، تمام، يبقى انت كده عندك مشكله في الكابولي نفسه، اللي هم ال4 ضوافر بتوع الجهاز مش قاعدين كويس. هتلاقي 3 قاعدين وواحده بتروح وتيجي، تمام، وانت قاعد تهز كده هيبان معاك ان في واحده بتروح وتيجي، يبقى انت لازم تغير الكابولي ده او تحاول ان انت تستعدله عند الحداد. طيب لو ما عندكش المشكله دي يبقى انت لازم تفتح الجهاز ونبدا نشوف هنعمل فيه ايه.
طيب احنا كده احنا كده يعتبر فكينا طيب احنا كده الحمد لله فكينا الصاج بتاع الجهاز كله اهو. دلوقتي هنشيله مع بعض كده ماشي اهوت كده كله نزل، مش عايز منه حاجه تاني. تمام. طيب يظهر بقى معانا المروحه والكباس، مروحه والكباس، وتعالى بقى نتكلم براحتنا شويه. تمام. ده بس احنا هنعلى شويه بس الجهاز. طيب هنتكلم دلوقتي الاول عن الايه، عن المروحه. تمام كده. بس الاضاءه تكون مظبوط. احاول انا اشغل الفلاش ثواني. طيب احنا كده شغلنا الفلاش. تمام. هنتكلم بقى عن الصوت اللي بيصدر اثناء تشغيل التكييف، او الصوت اللي بيصدر عند فصل التكييف، او لو الجهاز اصلا نفسه شغال ومع الصوت صوت بيظهر ويجي مع شغل التكييف. اول حاجه بتبدا تفحصها. تمام. زي ما قلنا قبل كده الايه، القواعد بتاعه الجهاز اللي زي كده. تمام. لازم يكون الاربعه، في ادي هما اتنين اهمت، وفي برضو اتنين ورا في الخلف. تمام. لازم يكونوا هما الاتنين قاعدين اهو، هناك اهو قاعد. تمام. لازم يكونوا الاتنين قاعدين بحيث ان التكييف لما تيجي تهزه كده، لما تيجي تهز التكييف اهو، تحس ان هو ثابت معاك، ما بيتحركش معاك. طالما ما فيهوش اللقه دي بتاعت الميزان، يبقى انت كده القاعد بتاعك سليم والكابولي بتاعك سليم زي ما احنا قلنا. واهم زاويتين في الكابولي هما الزاويتين دول، الزاويه دي والزاويه اللي ورا دي. تمام. لان دي اللي بيقعد عليها الضافر بتاع الجهاز، او بيقولوا عليه ميزان الجهاز. طيب المشاكل اللي ممكن تقابلك في الصوت بتاع الجهاز، اول حاجه بتفحص ريشه المروحه. بتتاكد هو كده 3 ريش، وفي اجهزه 4 ريش، 1 2 3، وفي اجهزه 4 ريش، بيبقوا 4 ريش. بتبدا ان انت تفحص الريش كويس جدا، الريشه ما تكونش فيها مكسوره، لان الريشه دي لو مكسوره اثناء الدوران بتاعها بالشكل ده، هتلاقي الدوران بتاعها مش منتظم. وطالما الدوران بتاع موتور المروحه او ريشه موتور المروحه مش منتظم، هيبدا ان هو يعمل رجرجه جامده جدا في الموتور، والموتور بيهز الشاسيه بتاعه اللي هو اللي فوق ده كده، بيبدا يعمل صوت رجرجه مع طبعا قفله الوش ومع جسم الكباس وقفله الوش اللي هناك ده، بيبدا ان هو يعمل عمليه تخبيط او ترقيع، والجهاز شغال مع شغله فصل الكباس. فانت يظهر لك ان الكباس هو اللي بيعمل الصوت، ولكن اللي بيعمل الصوت في الحقيقه هو موتور المروحه او المروحه. فانت عشان تخلص موتور المروحه او المروحه دي، بتبدا انك انت تفحص كويس جدا الريش بتاعته. مفيش ريشه مكسوره، مفيش ريشه مقطوشه، مفيش في حته فيها ناقصه، كل الريش شكلها شكل واحد وكلها منتظمه. تمام. وكلها مفيش حاجه مشروخه، مفيش اي حاجه باينه فيها ان هي بايظه او ان هي مشروخه. طيب بعد كده بشوف اللحامات بتاعت ريشه الموتور المروحه، يعني اللحام ده. تمام. اتاكد ان هو مظبوط، مش فيه مفهوش قطع او شرخ. تمام. مع الحركه يبدا يعمل ذبذبه. اتاكد ان رباط الصاموله بتاعي مظبوط، مفيش فيه شرخ او صاموله مهويه او صاموله مش مربوطه على الاخر. تمام. تحس انك انت بتكتشفه ازاي، بس العربيه دي تعدي. طيب بتكتشفه ازاي؟ بتبقى انت بتمسك اللي هو البلوك بتاعت المروحه، وتبدا انك انت تهزها كده. لو لقيت في بوش من جسم الموتور بتاعها، بيبدا انك انت كده في ايه، في بوش في موتور المروحه، هو ده اللي بيعمل الصوت بتاع الاهتزاز. طيب لو ما لقيتش الصوت بتاع الاهتزاز بتاع موتور المروحه، بتعمل ايه؟ بتبدا انك انت تراجع على الرباطات بتاعت موتور المروحه نفسه. انت عندك 4 رباطات، ادي مسمار. تمام. ودي مسمار تاني اهو، وفي مسمار تحت اهو هنا، في مسمار الناحية التانية اهو. فين اهو. تمام. ترجع على كل المسامير دي، بحيث انت لو لاحظت معايا هتلاقي ان هنا في زي نظام جوان. ايوه هو ده جوان جلد اهو. تمام. جوان الجلد ده
مع الشغل ومع حراره الموتور ومع عوامل التعريه بتاعت الجو والرطوبه والكلام ده، بيبدا ان هو يتقطع ويبدا ان هو يدوب خالص. فبقى كده المسمار بيبدا ان هو بدل يبقى فيه ايه، بدل ما بيبقى يربط الورده بتاعته على الجلد بحيث ان هو ما بيعملش اي صوت، يبدا ان هو يعمل معاك صوت ويبقى معاك فراغ مكانه، يبدا يعمل معاك بوش واهتزاز، وده بيعمل معاك برضو اصوات اي تشغيل التكييف. تمام كده. يبقى احنا كده عرفنا ان موتور المروحه بيعمل صوت من ايه: ريشه مكسوره، ماسوره صاموله مش موجوده كويس، في شرخ في جسم الريشه نفسها، في مسامير من دي الجونات بتاعتها دابت، تمام، مبقتش موجوده. الموتور نفسه القعده بتاعته مش متظبطه، مش قاعده كويس، مش متربط عليها كويس. بتبدا انك انت بقى تفك لو دي مثلا لقيتها بايظه، تبدا انك انت ترش عليها دبليو دي 40 مزيل الصدى، عشان المسامير دي تبقى صعبه جدا انت تفكها بسبب الصدى. تمام. ترش عليها كده دبليو دي 40 بالبخاخه، وتبدا تسيبها 5 دقايق ولا حاجه ان هي تفك الصدى اللي عليها، تبدا انت تفكها. ودي برده ملحوظه، وانت برده تفك الصاموله دي برده ترش دبليو دي 40. تمام، عشان السريع في السن ده بيصدي السن بيبقى مصدي. تمام، فعشان السن ده يسموه تخرج معاك بسهوله، بترش دبليو دي 40. تمام كده. طيب ده كده الجزء اللي هو الخاص بالصوت بسبب المروحه. طيب تعالى نشوف بقى الجزء الخاص بالصوت بسبب الكباس، والكباس بقى هنتكلم فيه شويه حلوين يعني. طيب انا مبدئيا عندي الكباس الصوت اللي بيجي منه نوعين او باحتمالين. احتمال الاولاني مع تشغيل الجهاز، ومع تشغيل الجهاز بيبدا ان الكباس يتهز بالطريقه دي كده، دي الطبيعي. تمام. طيب الكباس لو جيت لاحظته معانا هتلاقيه معمول له قواعد، ادي قاعده 2 3، وفي كباسات معمول فيها 4، ادي 1 2، وفي واحده ورا خالص. تمام، ممكن تشوفوها كده اهي، المهم ان هي جوه هنا يعني. تمام، في كباسات معمول عليها 4 قواعد. تمام كده الكلام، تمام الكلام. طيب نفس الكلام اللي احنا اتكلمناه هنا في المصامير بتاعت موتور المروحه، تمام، نفس الكلام مع مرور الوقت. تمام، بيبدا ان الجلده دي تبدا ان هي مش ان هي تبوظ خالص، ولا ان هي تبدا ان هي تنزل تقرب من سطح جسم الجهاز اللي هو السطح ده. تمام، فدي شايله، هي عامله ارتفاع هنا، ارتفاع معين اهو. تمام، يعني الارتفاع ده هنقول مثلا نص سنتي، اللي هو مثلا يدخل سن المفك كده. تمام، مع العوامل التعريه بيبدا ان الجلده دي تبدا ان هي تقرب سطح الجهاز اللي هو سطح الجهاز ده، فيبدا ان الكباس يقرب بالتالي من الايه، من منطقه المنتصف دي اللي هي اصلا بينها وبين قاعده الكباس نص سنتي. فلما يبقى الجلده تبدا تقرب، تمام، الكباس نفسه، جسم الكباس نفسه يبدا يقرب، ويبدا ان هو يعمل عمليه خبط او تخبيط في جسم القاعده زي كده. بص نيجي نقرب كده اهو، شايفين كده؟ عفوا. يبدا ان هو يخبط. لو لاحظتوا هتلاقي ان بص الجسم بدا يقرب للايه، للصاجه. تمام. فيبدا ان هو يخبط في الصاجه بتاعته. تمام، ويبدا يعمل صوت احتكاك جامد جدا او صوت تخبيط جامد جدا ساعه الفصل. تمام، وساعه التشغيل اول ما الكباس يبدا يشتغل يبدا يخبط، اول ما الكباس يبدا يفصل برده هو بيفصل يبدا ان هو ايه، يخبط. تمام كده. طيب يبقى دي كده اول مشكله معانا وهي بتاعت الجلد. طيب دي بعمل ايه فيها، او دي حلها ايه؟ دي حلها موضوع بسيط جدا. بتروح لاي محل قطع غيار تبريد وتكييف، بتشتري منه جلد قواعد كباس زي كده، شايفين اهي. تمام، تركبها، ده مفتاح 13 بتفكه، ده دي فورت برضه عشان الصدى، تفكه وتركبها، مفيش فيها اي مشاكل، الموضوع سهل وبسيط. بيبدا انك انت تعلي معاك القاعده بتاعه الكباس اللي تحت دي اهي. انا بس عايز اوضح لكم اكتر في التصوير. اللي هي بتدخل المفك تحتيها دي كده اهي،
المهم يعني ان هو بيبدا يعليها شويه، بحيث ان هو الصاجه دي او جسم الكباس ده، ما يبقاش. انا هوضحها بس في التصوير عشان التصوير مش واضح خالص. اهو بيبدا ان هو يوسع الفرق ما بين جسم الكباس ده والصاجه بتاعته، بين جسم الكباس والصاجه بتاعته، بحيث ان هو ما يخبطش فيها وهو شغال مع الاهتزاز بتاعه، مع الاهتزاز اللي هو الحركه دي. تمام. مع الاهتزاز كده ما يبدا ان هو ما يبداش ان هو يخبط فيه في الآلة بتاعته. تمام كده. ده كده اول مشكله معانا وخلاص حليناها. طيب تاني مشكله معانا وهي ان الكباس نفسه الاهتزاز بتاعه مش طبيعي. يعني ايه الاهتزاز بتاعه مش طبيعي؟ يعني الكباس مثلا عمره الافتراضي قرب ان هو ينتهي، فبقى يسحب مثلا امبير عالي، فهو بقى يتحرك حركه عشوائيه. فالحركه العشوائيه دي بتخليه يعمل تخبيط في الصاجه اللي جنبه، ودي الصاجه اللي بتفصل ما بين موتور المروحه اهو والكباس. تمام. فما هو مع الشغل بتاعه، مع الاهتزاز بتاعه اللي هو الغير طبيعي، بيبدا ان هو يعني هو الجهاز المفروض هو شغال بيتهز حركه خفيفه اللي هو زي كده. تمام. لكن لو اتهز جامد قوي قوي كده، يبقى كده في عندك مشكله في الامبير بتاعه، يبقى غالبا ده بيفصل على طول. تمام. فهو بيشتغل شويه وبيفصل اكيد، فهو هنا بيبدا ان هو يخبط في الصاجه بتاعته دي، يبدا هو يخبط زي كده في الصاجه بتاعته. بص كده. تمام. طيب دي حلها ايه؟ دي حلها ان هي اصلا المشكله في الكباس نفسه. تمام. فدي هتبدا ان انت تحط اي حاجه هنا، اي حاجه قماشه او اي حاجه هنا كده في الطريق بالطريقه دي محشوره هنا، بحيث ان هو يعني تستفيد منه لحد لما يبوظ خالص. تمام. تستفيد منه لحد ما يبوظ خالص، بعد كده تغير الكباس. تمام. لو الاجهزه ما نفعتش، ولو ما فيش برضه حل، برضه هقول لكم الحل التاني ليه، بس الحلقه التانيه عشان يبقى عامل ان شاء الله. طيب المشكله رقم 3 او الحل رقم 3 لصوت الكباس. هنا ساعات الجهاز اللي قدامي ده بارد بس، انما في اجهزه ساعات بتبقى عباره عن فيها بلف عاكس، فالمواسير بتبقى زياده. يعني المواسير بتبقى في 3 مواسير تاني للبلف العاكس بيبقوا هم فوق هنا كده. تمام. طيب المواسير دي ممكن ان هي مع مرور الوقت ومع برضو الشغل بتاعها تبدا ان هي تخبط في جسم الكباس. يعني بص المواسير اللي جوه دي، هي المواسير اللي هناك دي كده، ممكن هي مع مرور الوقت تبدا ان هي تخبط في جسم الكباس. شايفين كده؟ تمام. فده برضو يعمل الصوت اللي هو زي ده كده بالظبط، زي الصوت ده كده بالظبط. تمام. مع برضو ازاز الكباس، ما اللي هو مع التشغيل ومع الفصل. تمام. طب دي حلها ايه بقى؟ دي حلها سهل وبسيط، انك انت بتشيل يعني لو لقيتها مش معزوله، تمام، بتبدا انك انت تركب عزل زي ده كده. تمام. عزل اسود زي ده كده، تبدا ان انت تفتحه. تمام. تبدا انك انت تدخله في الماسوره. تمام. وتديله شريط لحام، بحيث ان تخلي العزل او تخلي الماسورتين اللي بيخبطوا في بعض دول او بيخبطوا في جسم الكباس محطوط عليهم عزل، بحيث ان هم لما يجوا يخبطوا في بعض او مع شغل الجهاز يبقى ما يخبطوش في بعض، يبقى العزل هو اللي ايه اللي بيلامس في العزل التاني. تمام. فمش هيبقى فيه صوت. تمام كده. انا غالبا كده يعني بفضل الله انا حاولت الم الحاجات اللي بتعمل صوت في الموتور او بتعمل صوت في الكباس. تمام. اخر حاجه معانا، ودي حالات نادره جدا جدا جدا، اخر حاله معانا ودي حاله نادره جدا، ان يكون الكباس من جوه نفسه بيعمل صوت. يعني الكباس مرفوع عن القواعد، مفيش في حاجه بتخبط فيه، صوت الدربكه دي من جوه الكباس نفسه، ودي تبقى عيب في الميكانيكا بتاعت الكباس من جوه. تمام. طبعا دي ملهاش حل، دي ما نقدرش نعمل فيها حاجه. تمام كده. يبقى كده اللي هو الحل النادر، او قصدي العيب النادر قوي اللي هو ما بيظهرش كتير بصراحه، ان يكون صوت الضوضاء دي من جسم الكباس نفسه، من جسم الكباس، من جوه جسم الكباس. انت هتشغل دلوقتي هتلاقي الموتور مروحه ما فيهوش اي حاجه، الكباس شغال ومفيش اي حاجه ملامسه، يعني هو مش ملامس في الصاجه فبيعمل دربكه، مش ملامس في المواسير فبيعمل دربكه، فتعرف ان الصوت جاي من جوه جسم الكباس نفسه، الاجزاء اللي جوه نفسه هي اللي بتخبط في بعضيها. فدي حاجه ملهاش حل، ان هو زي ما شايفين كده كتله حديديه مقفوله ملهاش اي حل فيها. تمام. يا رب يكون الفيديو ده عجبكم. وانا اسف ان انا بقى كتير ما نزلتش فيديوهات، لان بس ظروف كده يعني. تنسوش الاشتراك في القناه بقى وتفعيل زر الجرس للكل، عشان ان شاء الله اوصل كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معاكم اخوكم مصطفى المجد،
من قناتكم قبل ما اكون قناتي، تكنولوجيا التكييف والتبريد. السلام عليكم.